عن هنا أيها الأبله. إنني عمك يا هذا. وأنا شيخ العرب. وكيف جالس هكذا؟ يا من خصوصية. وما هذه المسبحة التي في يدك؟ وما شأنك؟ اذهب عن وجهي أيها الأبله، خذ. أنت أبله يا أبله، تعال. تقريبا هذا يعني صورنا الفيديو كله يعني شق هواية، يعني لا رأيت ولا هيك، يعني بس هيك يعني شق. وعمي هذا يعني أحبه لو ما أحبه، يعني هيك يعني. لا لو تحبني لو ما تحبني. هيك مرات أحبه مرات ما أحبه. زين ليش مرات ما تحبني؟ إني أكرهك. ليش؟ مرات يعني مو كل مرات. ايه يعني الفيديو شفتوه هيك صدق، فهو اصلا هيك بس يعني نشاقة. اي نشاقة هيك. راح يصير الفطور، يلا تمام؟ يلا هسه bye bye. فطور، لا نروح، يعني نفطر. مع السلامة.